شديها، توكلنا على الله. البنات، هذه غادي ندير لكم جليليبه، الدرس الثالث. غندير لكم جليليبه عادية sportive اللي غادي ديرها اي مبتدئة بلا ما تكون مفتوحة من القدام، وغتكون شوية قصيرة باش تلبس مع les espadrilles ومع les bottes. 62 سنتيم، عطاتنا 82 تقريبا في العرض، في الربع من هنا لهنا. غادي يكون عندكم، غنقول لكم شحال، حيت عنده شي بليصات هادو غادي نقطعوهم بالمقص، غيبقى لينا الصافي ديالو 41 سنتيم. اذا كان فيه مترو و64 سنتيم. دابا غادي طوينا الثوب على 4، ها هو من هنا مسدود، من هنا مفتوح. غنمشيو لهاد البلاصة اللي هما مسدودين بجوج. عندنا الامام مسدود والخلف مسدود. من هنا غنحطوا المقاييس ديالنا. القياسات ديال الزبونه هما عندها في الكتاف عندها 43، غنحطوا هنا 21 ونص. غادي نقادو الثوب من هنا بحال هكا باش ما يكونش لينا شي اعوجاج. غنقادوه بحال هكا 1 سنتيم ولا سنتيم ونص، المهم يتقاد لينا الثوب مزيان، ها بحال هكا. دابا من هنا عاد ما غنحسبوش، غنخيدوه بالمقص وغنبداو المقاسات ديالنا. عندها 43، غنقسموها على 2 تعطينا 21 ونص. غنحطو نقطة هنا 21 ونص، غنزلو من هاد النقطة 21 ونص هي هذه، غنزلو غنديرو نقطة هنا، غنزلو من هنا عاوتاني 21 ونص بحال هكا هي هذه. غنزيدو ما بين هادو، هذه تنديرو بها مربع العمليات. مربع العمليات راه مهم البنات، حفظوه راه مزيان، تيسهل عليكم فين غادي تنزلوا بالجيرو اللي تيقولوا ليه الجيرو او دوره الحردة او تركيز هو هذا. حنا درنا مربع العمليات. السيدة غنشوفوا شحال عندها في الصدر. الا كان عندها صدر ممتلئ تتنزلوا ب4، من 4 حتى ل5. كاينه اللي عندها صدر قوي بزاف، الارتفاع ديال الصدر قوي وعندها دوره الصدر كثيره، تنزلوا حتى ل5 سنتيم من هنا. هي هاد السيدة متوسطه، عندها في دوره الصدر عندها دورة الصدر عندها متر و14 سنتيم، هذه بدون زيادات. اذا عندنا دورة الصدر فيها 28 ونص، 28 ونص، اذا بحال قلت 29، عندها 29. اذا عندها ما بين ال M وال L، ما عندهاش دوره كبيره. غنزل لها من هنا ب 4 سنتيم، 4 سنتيم قادها، صافي. غادي يولي عندنا هنا سقوط ديال الجيرو، غادي يكون عندها 26 في السقوط ديال الجيرو. غادي ندير واحد السطر هكا نزل به هنا، وهذا هو جيرو او التركيز او دوره الابيط، كله كيفاش تيقول لها. على هذا الخط غادي نهبطوا بحال هكا ونديروا خط زاوية قائمة على هذا الخط ديال 26 سنتيم، مفهوم؟ غادي نجيو على هذا الخط هذا، غادي نطولوا شوية لبرا، غناخذ ليها دوره الصدر مقسومة على 4. دوره الصدر قلنا عندها 28 ونص، تنقربوها تنديروا 29 هي هذه. هذه انا تنحط كاع المقاسات عاد تندير الزياده، هي هذه 29. من هاد 29 غادي نهبطوا 14 سنتي هي هذه. هذه القاعدة دائما تتكون. لا، هي ما قاعداش، ولكن ملي تتبغي تكون جلابه مخصره عليك دايرة واحد التقسيم من هنا تيكون فيها الخصر داخل شوية، تجيبي 14 سنتيم بركة عليك. الا هبطتي بزاف حتى لعند السرة تتكون جلابه حتى لتحت، عاد بدات تضيق على les hanches. دابا تنديروا 14 باش ما تضيقش على les hanches. تجي هنا. تتجي شوية طالعه تحت من الصدر بركه، راه تحت من الصدر تتعطي هذه المنطقة ديال الصدر تتعطيها اتساع، تجي في الطول ديال الصدر ناقص ديك 4 سنتيم. ولا انت عندك، بلاتي نقول لك، عندك طول الصدر 44، اذا 44 ها هي. غادي نقول لك بشحال طلع فيك. تطلعوا دائما من طول الصدر، تطلعوا به ديك 5 6 على حسب كل وحده فين بغات التقسيم ديال الصدر ديالها يكون. الا ما كانش الكرش، الا ما كانش هذا البطن مرتفعة، هادشي تنقول لكم. دابا ها النقطة اللي قلت لك انا على 14. دابا انت بحال غنطلع لك طول ديال الصدر عندك بحال طلعت 4 سنتيم من الصدر ديالك ودرت لك الصدر. ما غاديش ندخل بزاف لان عندك شوية البطن، ما غاديش نزيرو لك، غادي ندخل قياس. دابا هذه 26، قلنا 29، عفوا 29 في الصدر. هنايا في هذا الخط هذا غادي ناخذ لك ناقص سنتيم ونص، شحال غادي تولي عندي؟ 27 ونص. 27 ونص هي هذه، باش ما تضيقش عليك بزاف. ها هي النقطة ديال الصدر، ها هي النقطة ديال الخصر لتحت غادي نهبط ب 20 سنتيم. هذه حيت السيدة طويلة مقدره، واخا ما عندهاش les hanches بزاف، ولكن اللي كان طويل مقدر تياخذ 20 سنتيم. هذه غادي ندير خط الحوض، خط les hanches، خط الورك، كاع هادو اسماء حفظوهم لان هادو تيكونوا هما الاسماء باش تيسميو العرب كلهم تيسميو بها هاد البلاصة، هاد المنطقة ديال les hanches. هاد les hanches راه فرنسية، حنا تنقولوها حتى حنا. المهم عند السيدة عندها les hanches عندها 30 سنتيم، 31 و 25 سنتيم، 31.25. تنقربوها تنديروا واحد 32، عندها 31.25، نقربوها نديروا 32، 32. هذه هي النقطة الثالثة اللي غنزيدو. عندنا النقطة الاولى هي ديال الصدر، اللي ما فهمش شي حاجة ما حد تنقول يعاود يقول لي راني ما فهمتش. هذا خط الصدر، ها هي النقطة ديالو قلنا 29، هذا من هنا ماشي هذا، هذا هو الطول ديال صدرها، وين طلعنا ب4 ديال الخصر وطلعنا ب4. دابا هنايا عندنا. النقطة ديال دابا هذا شنو قلنا؟ هذا الطول ديال الصدر. هذا هو الطول ديال الصدر اللي عندك. واش من نعبروا طول الصدر نطلعوا ب4 ولا نهبطوا ب14؟ طلعي ب4 ولا ب5 على حسب، باش انت ديري واحد التقسيم تيكون جلابه ولا القميجه ولا هذا تتكون داخله عندك واحد شوية هنا وهذا خارجه les hanches، باش ما تتزاحميش هذه المنطقة ديال ما بين les hanches تيكونوا شوية طالعين، ما تتزاحميهاش. الا جيتي هنا ودخلتي وخرجتي تجي واحد العيب. تنطلعوا تنديروها شوية قريبه من الايفيت، وهنا تنعطيو واحد المنطقة ديال الراحة للصدر، واحد الاتساع ديال الراحة. تنديروا 12، كاين تيدير 12، كاين تيدير 10، على حسب انت فين بغيت تخسريها، حيت كانت تكون شي حاجة مقسمة لاصقه من تحت الصدر وغادي وتتلصق، ولاني تتعطيها واحد الاتساع فين اتساع لك عند les hanches، ما تجيش مزيره. دابا انت عندك طول هو هذا هو خط طول الصدر، طلعنا منه ب 4 سنتيم. الطريقة الاخرى اللي غنقول لكم، الا بغيتو ديروا واحد الطريقة باش تعرفوا تال gyro، ها انتم تجيو من عند الكتف والطول ديال الصدر هي 44، تتقسموه على 2 بحال هكا، وتتحطوا اسمها، تتحطوا القياس اللي لقيتو. ها هو جانا مع هذا السطر ديال المربع العمليات، ياك. ملي تجيو لهذاك السطر دائما تنزلوا منه من 3 ل 4، هو اللي قلت لكم. السيدة انت ما عندكش صدر مرتفع بزاف تتنزلي ب4، كاين اللي ينزل على 3 باش يجيك ال gyro شوية متيسع، ما تتنزلي ب4. ها انتم النقطة ديال الصدر هي هذه، النقطة ديال الحزام هي هذه، النقطة ديال les hanches هي هذه. هادو كامل ما زدناش الزيادة لحد الان، باقي ما زايدين حتى شي زيادة، عندنا هادشي ديال السيدة كما هو، ياك. غادي نواصلوا ما بين هذا سميتها هاد النقاط بحال هكا. نجيو من هنا من الصدر غنفوتوا واحد 2 سنتيم باش ما نزيروش الصدر، ونجيو نحطوا هذا ونديروا به هاد المسطره ونديروا به هاد النقطة مع هاد النقطة. هاد النقطة ماشي الاولى اللي درتوها تتزير، تنجيو النقطة الثانية نازله ب 2 سنتيم على هاد النقطة ونلاقيوها مع النقطة ديال الخصر بحال هكا، ياك. هذا بحال هكا غادي يبقى، غنهزوه هكا. كاين بزاف البنات ما تعرفوش يخدموا بالمسطره ديال هادشي، خاصكم تعودوا عليها تجيب لكم حساب زوين. تنهزوها بحال هكا ونقلبوها لهنا ونديروا بها هاد المنطقة ديال هنا، هاد النقطة مع هاد النقطة، شفتوها؟ تنزيوهم هكا. علاش؟ لانهم تيجيو ماشي غاديين. كون درناها بالمسطره العادية بحال هكا تشوفوا الفرق، ها شفتوا تيجي غادي مزير، وإلا كان مزير كاع الحاجات تتكون مزيره تجي مكروفه في الخياطة. هذا تتعطيها واحد الوسع، شفتي تجي بحال تدورها عليك وتتسهل عليك العملية، تجي دايرة هكا، مفهوم؟ دابا البنت باغية الجلابه ديالها الطول، غادي نشوفوا الطول اللي بغات، لحقاش بغات تلبسها مع espadrille sportive. شوفي سمير هكا، بغات تلبسها sportive، غادي نجيو للطول، باغية فيها متر و38 مع السيدة مقدره عندها متر 38 بدون زيادة الكفافه والخياطه سنتيم 38. ها هي متر 38 هي هذه. غادي نديرو الطول ديالنا بحال هكا، نمشدو شوية هكا متر 38، غنزيدو واحد 4 سنتيم حيت هذه غتكفف بالماكينه، غنزيدو غير 4 سنتيم هي هذه، 4 سنتيم هي هذه باش ما نساوش الكفافه ديالنا. ها هي كل واحد درناه بوحدو باش تعرفوا دائما، ماشي تقولوا واحد الحاجة في راسكم وما تطبقوهاش فوق الثوب غادي تنساو. هكا غادي نلاقي هاد النقطة مع هاد النقطة ديال اخر الثوب، المسطره طويلة بحال هكا، وغنجي حتى لهنا هاد البلاصة هادي ما غاديش نقيسها كاع، غنجي من موراها من فوق منها وغادي نلاقي معها. هذاك غادي يعطيني اتساع باش ندور تكفيفه، مفهوم؟ بحال هكا صافي. دابا شنو وقع؟ دابا حنا خدمنا الجلابه الاساسيات ديالها بدون زيادات، وعاد غادي نديرو التركيز، غنديرو تقويره العنق ونديرو التركيز وداكشي كامل، ونزيدو الزيادة ديال الخياطة. هنا راه ما زايدينش الزيادة ديال الخياطة. دابا هذا الثوب من هنا راه عندنا كله هو هذاك، انما غنطلعوا من هنا وغنبقاو غاديين ونزيدو واحد شوية ديال الخياطة ديال les hanches مع الصدر مع الحزام. شحال غنزيدو؟ لا غادي نزيدو حتى 2 سنتيم هنا، حقاش واحد ونص غنزيدو حتى 2.5، 2.5 من الصدر والحزام و les hanches غنزيدو على سنتيم ونص. les hanches ما تنزيدوش بزاف لانهم حدهم هما غادي تيوسع. هنا غنديرو 2.5 بحال هكا، وهنا ثاني 2.5. ديالاش 2.5؟ الخياطة. عندنا سنتيم ديال الخياطة وعندنا 2 سنتيم ديال الوسع. حتى ديري l'essayage ديك الساعة تيبقى عندك الثوب ديالك، بغيتي تعاودي تدخلي. هاد الثوب ما تيتيريش بزاف، شويكوك ماشي بزاف، ما تيتيريش بزاف. هنا 2 سنتيم تلاقيو هادشي، هنا 2.5، هنا 2.5. علاش؟ باش تنعطيك ديري واحد تتخلي الثوب فين تديري l'essayage وتعاودي الا جاك اسمو تدخلي فيه ماشي مشكل. هانتي شتي هذا تيبقى عندك غير provisoire. من هنا الطول غنمشيو نيشان، من هذه غنمشيو نيشان بالمسطره ديالنا بحال هكا. هذا ما عندنا فين غنكحازو هنا لتحت، ما عندناش فين نكحازو لان حنا هذا التحتاني غنديروه مقوس، بغيتيه مقوس غنجيو بحال هكا وغنمشيو لعند هاد البلاصة زاوية غتبقى غادي وترقق حتى ل zéro بحال هكا، فهمتيني؟ غادي وتترقق حتى ل zéro، ياك. غنمشيو لهاد البلاصة هنا، هادي راه كفافه، هنايا غنطلعو ب 15 سنتيم بحال هكا، وهنا غنجيو ب 15 سنتيم بحال هكا. غنجيو غنديرو واحد L'arrondi هنايا غنحسبوا هذه راه زاوية قائمة وغنمشيو ليها في النص ديالها. اذا 15 15 من هنا ثاني غنطلع 15. باش تعرفوا ديروا هاد الزاوية غديروا بحال هكا، بحال مربع، فهمتوني؟ غديروا مربع باش يجيكم بسيط وتفهموا هاد الزاوية كيفاش نديروا ليها. تنجيو لهنا تنشدوا هاد النقطة هادي مع هاد الزاوية مع هنايا هكا، ياكو؟ هاد 15 تنقسموها على ايش؟ تنقسموها على 2. هاي 15 على 2 تعطينا هادشي اللي عطاتنا، غنحطوه هنا ما تنشوفوا فيه كاع هكا، فهمتوني؟ تنلاقيو هادي مع هادي مع هادي بحال هكا، تتجيك ديك التقويسه، فهمتوها؟ هاد التقويسه هادي تتمشي مسار. دابا هادي فهمتوها، تنديروا مربع على 15 سنتيم، هنا تنشدوا هاد 15 سنتيم تنقسموها على 2 تنحطوها هنا، تنلاقيو هاد الخطوط، ياك؟ ما هادي ما تنشوفوش فيها ديال شحال غادي نخليو في التكفيفه، لانه ملي تتكون هاد سميتها هاد التقويسه هادي ما تنكبروش التكفيفه، غنمشيو غنديروها هنايا سنتيم ونص سنتيم ونص وحنا غاديين بحال هكا ونهبطوا، فهمتوني؟ تتولي هاد البلاصة تنقصوا منها، لان كون كنا غنديروا واحد التكفيفه نيت هي هذيك غادي نديرو هنا 4 سنتيم، ولكن هنا غنديرو غير 3 سنتيم، غتبقى 3 3 3 بحال هكا وتجي هنا. هذه غتكون مسرحه وما حدكم طالعين نتوما تديروا هكا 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 هكا. هذا غادي نخليوه باش نكفوا من هنا في المقص، وهنا غنطلع لكم حيت هذه البلاصة ما غتبقاش مقوسة غير هكا، خاصها فين ترتاح. ندير لها 13 سنتيم، 13 سنتيم هذه تتكون فتحه ما تتش تخيط، غنبداو الخياطة من هنا. هذه كلها تتكون فتحه تتعطي هذيك الجمالية ديال قوالج وجلالب اللي هما sport، صافي. هذه هي اللي غنقطعو هكا. دابا نرجعوا للفوق باش نعطيكم اشنو كاين في الكتاف وفي التقويره. هنا حيت ما درنا حتى شي حاجة غنرجعوا هنايا غادي نديروا الدورة ديال العنق. بالنسبة لل sport وما غاديش تكون عندنا فتحه، غنديروا هنايا 9 سنتيم التقويره ديال الظهر. فهمتوا علاش؟ لان باش تبدا تدخل راسها بلا ما تحتاج تبقى دير فتحه هنايا وداكشي. 9 سنتيم، ياك؟ والكتاف ديالها هما هادو غنزلو منهم ب3، غنزلوها ب 3 سنتيم من هنا لهنا، غنزلو ب 3 سنتيم بحال هكا. علاش كبرت لكم هنا؟ باش تولي عندنا الدورة ديال الرقابة كبيرة وتدخل الراس واخا لاصق القب، وعندنا فتيحه صغيرة غندير لها فتيحه صغيرة ديال 8 سنتيم، صافي ما فيهاش ما مشقوقاش منها، ياكم؟ من هنا لهنا غنشد من عند هاد البلاصة ديال الصدر لهنا وغنقسم على 2 بلا ما تشوفوا في السنتيم، غتحطوه بحال هكا هكا، وغادي ندخلوا في الظهر بسنتيم واحد، سنتيم واحد بحال هكا. هنا غادي نلاقي هاد النقطة مع هاد النقطة بالمسطره، ضروري من هنا لهنا عاودوا لاقيوه بالمسطره، عاد شوفوا الشيء الاخر بحال هكا. هذا تيمشي بالمسطره. هذا من هنا عندنا هاد الصدر ديالها العادي هو هذا، وهذه زيادة، هاد الزيادة خليوها طالعه هكا واحد نص سنتيم بحال هكا، ما تهضروش عليها، ما ديروهاش هكا، الا درتوها هكا فاش تولي مطويه لداخل تسكرف، خليوها هكا. دابا بقى لينا هاد البلاصة، هاد البلاصة حتى هي كما قلت لكم في هذيك الفتحة غنديروا زاوية ديال 45. هاد الزاوية ديروها غير صغيرة، ديروا 2 سنتيم في اي بلاصة بغيتو ديروا التقويصه، وديروا عاوتاني 2 سنتيم بحال هكا، وديروا 2 سنتيم مربع كلها مربع هكا، وتتجيو من هاد البلاصة لهاد البلاصة تديروها هكا، تلاقيو هاد النقطة مع هاد النقطة بحال هكا. هادي راه تتسهل عليكم فين غنخرج، تتقول لك الوحدة فين غنمشي فين غنطلع، كاينه تطلع هكا وتتبدا تحسب، كاينه تطلع هكا، هي راه خاصكم تطلعوا في النص ديال هذا المربع، فهمتوها؟ النص ديال المربع بحال درت لكم في الفتحة لتحت، تطلعوا بشحال؟ بالنسبة ليها هي عندها هاد من هنا لهنا عندنا 6.5، 6.5 غنطلع عليها بهذا الشيء اللي قسمتها، تتقسمي 6.5 وطلعي بها من هنا، ها هي 6.5 غتعطيها 3 وواحد شوي، هي هذه، ياكم؟ هذا غنجمع هاد النقطة مع هاد النقطة مع هاد النقطة، وهي هاد النقطة ديال الصدر غنبعد عليها بواحد 2 سنتيم، ما تكون غادية مستقيم. نعاودها لكم دابا هذه دزناها، هذه تتشدوها تتقسموا من هنا لهنا وتديروا نقطة، هاد النقطة تدخلوا بسنتيم، هذه مفهومه؟ دزناها حطينا هذه. دابا هنا في هذه الزاوية هذه بغينا نطلعوا واحد الطلعة باش تعاوننا تساعدنا باش نقوروا هذا، نديروا التقويره ديال هذه الابط. ايش غنديروا ليها؟ دائما في اي حاجة فيها تقويسه هكا دائما تنديروا واحد زاوية 45، باش تنديروها تنطلعوا 2 سنتيم، ديروا عا مربع صغير ياكم، وطلعوا هنا ب 2 سنتيم، لاقيوهم هكا ولاقيو هكا، تتجيو لهاد 2 سنتيم تتشدوها من هاد الراس من هاد القنيته لهاد القنيته بالمسطره بحال هكا وتسطروا، ياك؟ اذا هنا غيعطينا واحد السطر طويل غنمشيو معاه بحال هكا، غتشديه وغادي تطوليه بحال هكا. ça dépend، تقدري ديري 3 ديري 4 ديري على حساب الوسوعيه ديال الصدر ديال السيدة. دابا حنا غنديروا هاد السيدة عندها هاد النقطة تتحكم علينا هي وهادي، هاد جوج النقط هما اللي تنقسموا، هما تنعرفوا بهم شحال غنطلعوا هنا. هاد النقطة مع هاد النقطة عطاتنا غير 5.5، 5.5 غنقسموها بحال هكا وغنطلعوا فيها من هاد الزاوية لهكا، شفتوها؟ عطاتنا هاد النقطة. هاد النقطة غتولي عندنا هي المعتمدة عندنا، نزيدوها مع هادي مع هادي. وهنا ديما تنقول لكم هادي ما تنمشيوش بها هكا، ما تنطلعوش بها هكا، لا تتبقى عندنا مخصوصة. اذا تنخرجوا واحد 2 سنتيم، خاصها تبقى توب عادي تكون مستريح هنايا 2 سنتيم، عاد نلاقيو هادي مع هادي مع هادي، ديك الساعة تنديروا ال perroquet بحال هكا. تنشدو ال perroquet، تنشدو غير هادي مع هادي مع هادي مع هاد النقطة هادي بحال هكا، تنحاولوا نجيبوهم كاملين مزديين بحال هكا، فهمتوني؟ ها هما تزداو جاو نيشان، تنشدوهم هكا دوره مخيرة هاهي، وهذه راه تنكملوها بالمقص هنايا، راه غلطتكم ماشي مشكل، ندير لكم دابا الطباشير الازرق. هذه راه ماشي ما كايناش، وريتكم زعما الخطا اللي تيديروا الناس. هنا هذه هي النقطة ديالنا، وهذه النقطة وهذه النقطة هما اللي مشينا بهم ودرنا هذا التركيز ديالنا هو هذا، مفهوم؟ حتى لهنا هذه راه زيادة ديال الخياطة، وغادي تطلعوها واحد شنيتفه ديال نص سنتيم، خليوها طالعه صافي. سالينا هنايا. هاد التقويره ديال 9 سنتيم، عطينا 9 سنتيم هي هذه، تيبان زرق تيبان ولا لا؟ نرجع انا غادي نرجع لاخر. تنزلوا من هنا 2 سنتيم من الرقبة، 2 سنتيم، وتلاقي من هنا هكا، من هنا لهنا غادي نديروه مستقيم مستقيم بحال هكا، 2 سنتيم غنديروها مستقيمة تقريبا ثلثين ديال العنق. وهنا غادي نمشيو للنقطة ديال الكتف وغنمشيو نهبطوها هكا بحال راه شفتوها صافي. هذه هي التقويسه ديال الخلف، وغنقطع دابا الخلف هو الاول ونعزل الامام ندير فيه التعديلات بحال هكا. غنقطع دابا الخلف بحال هكا، ومن هنا غادي نمشيو نقطعو كلشي، عاد نرجع لكم الامام. تنمشيو مع هاد الكفافه اللي عندنا درنا فيها هنايا جوج سنتيم تقريبا، 2 سنتيم، ولاني من هنا تنخليو 3 سنتيم باش تجينا هابطة شوية على حساب بحال هكا. مفهوم؟ دابا ملي درنا بحال هكا ضروري تكرانيو الفتحة باش تعرفوا تخيطوا حتى لهنا وتوقفوا، وهذا يبقى لكم تكفيفه والدوره ديال يجي داير هكا. شي حدا يجي ياك. انا اصلا التوب تتكرانيو هاد البلاصة باش تعقلوا هذه هي الفتحة ديالكم صافي. دابا غادي نحيدوا الظهر، هو هاد الدخلاني، حيت الدخلاني هو ما الظهر. فيه حتى حاجة، دائما خليو هذا اللي طابعين فيه باش تتعبوا ديروا تعديلات. هذا هو الظهر حيدناه، وهذا الامام غادي نطويوه في المكان صافي. هذا هو الامام. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو هنا هاد البلاصة هادي، هاد النقطة الوسطانيه اللي دخلنا منها في سنتيم هي نيت غنعاودو نزيدو سنتيم اخر للامام، وتقدروا تزيدوا حتى سنتيم ونص، ولكن ديروا سنتيم حتى تشوفوا الا بقات عندكم واحد شوية ديال الزيادة عاقبوا حيدوه. سنتيم راه قاد حيت تولي داخله في الامام ب 2 سنتيم وفي الخلف بواحد، فهمتوها؟ هنا تجي دايرة. هنا عاوتاني عندنا هنايا الكتف فيه 13، غادي ننزلو ب 2 سنتيم ونديرو 13 عاوتاني بحال هكا، ننزلو هكا 2 سنتيم. علاش هاد 2 سنتيم؟ على ود تقويصه ديال هذا الظهر تنغلبوه على الامام باش ما يبقاش يشنقنا هذا الامام، تيولي يطلع يردو للخلف، هاد الخلف تيجرو. دابا تنزلو هنايا ب 2 سنتيم او لا سنتيم ونص على الاقل، مفهوم؟ عادة نحسبوا هاد التقويره خصنا نجيبوها ثاني 9 بحال هكا من هنا. دابا تتبدل لينا هاد التقويره هادي تنبدلوها هنا باش تنجيو من هنا، وعاد نحسبوا 15 سنتيم بحال هكا، فهمتوه؟ ها هي 15 سنتيم. علاش؟ لانه قلت لكم دائما الامام تنقصوا منه 1 سنتيم ونص حتى 2 سنتيم. علاش؟ حيت كاين بزاف الحوايج تيشنقوا تيوليو طالعين وشانقينك تيرجعوا لك لورانيه. هادشي علاش تنحيدوا هاد سنتيم ونص حتى 2. وهنا ما بين الجلاب دائما نديروا 15 سنتيم، هي اقل ما يمكن، كاين تيدير 17 على حسب الجلابه فين بغيتي هاد 15 هادي الا حقاش دابا منين انا عندي نسدوها ونحلوها، هي اللي هاد 15 لا ماشي اللي غتسدي وتحلي، غنزلوا من هنا عاوتاني بديك. دابا هادو اللي تيكونوا مسدودين تنزلوا غير بديك 6 ولا 7 سنتيم هكا. وهاد 15 ديما هاد 15 تيلصق فيها القب، تيلصق فيها القب مع ديال الظهر هكا، هي تتعطينا الدورة ديال القب يجي طايح لك على كتافك، تتلصق فيها القب بحال تتنزلي شحال في هذا، تتنزلي ب 10 سنتيم، حيت حنا دابا قلنا هذا غادي ينزل، تتولي التقويره ديال الامام ديال الظهر هنا، حيت حيدنا 1 سنتيم هذا غادي نقصو باش يبان لكم. ها انتم هنا تنحيدو سنتيم ونص حتى الاثنين، انا نحيد لك على سنتيم ونص، هذه هي هذه ياك، وهذه هي التقويره ديال الخلف تتولي هي حيدنا سنتيم ونص. هي هذه بحال سنتيم ونص. حنا دابا بحال هذا باقي عندنا خلف ياك. علاش؟ باش نحققوا هاد سنتيم ونص اللي تيردنا اللور، وهاد سنتيم ونص راه تخلف عندنا هنا، فاش تنكبروا هذه تنكبروها بسنتيم ولا سنتيم ونص تيوسع عندنا هذا، تيولي عندنا نفسه ديال هاد التقويره هذه، ملي تنعبروها تلقاوها نفسها ديال الخلف، ماشي تتقولي راه ولا هذا صغر من ديال الخلف، لا، حيت دابا غرقنا هاد الدورة هذه، غرقناها حفرناها ياك، تتولي بحالها بحال ديال الظهر، واخا حيدنا هاد سنتيم ونص ما تيبقاش يجرك اللور هاد سنتيم ونص، ولكن هاد التقويره فهمتوها ملي دخلتو هنا على الخلف راه تيولي عندك خلفتي هاد التقويره تتولي قدها قد ديال الخلف. من هنا لهنا تنحطو 15 سنتيم، كاين اللي تيدير 17 سنتيم على حساب، لا كلشي جلال 15 هكا مايلة، اما انت راه تتهبطي غير ب 10 على 10 سنتيم من تحت وتتقوسي، ولكن في التقويسه ما تيمشيش هكا. خط droite هكا حاكم مجبد، تنجيو حتى النص ديالو هكا وتنميلو 1 سنتي بحال هكا. علاش؟ باش ما يبقاش لينا الثوب مشنق في القب، بحال هكا تيبقى بعض المرات القب مشنق. هذه تتحفريه من هنا ب1 سنتي، فهمتوا؟ وهذه هي البلاصة المنطقة اللي تلصقوا مع القب. فين هو الخلف؟ نوريكم دابا. هذيك هي اللي تتحكم لينا الخلف. تجي هذا الخلف، شتي تنتخيط هذا مع هذا وتيجي القب لاصق في هذه المنطقة. هذا هو الظهر وهذا هو القدام ديال القب، فهمتوني؟ صافي غتنزلوا بهذيك V هكا بالمسطره وتخرجي من النص ديالها بسنتي. دابا غنقطع هذا الشيء اللي قلت كله، نمشي على هذا الخط الازرق بحال هكا، مفهوم؟ هذا هو النص ديالي ديال الصدر، ياك؟ غنزل منه من 6 7 8 اللي بغات الوحدة. الا كانت غتلبسها شي وحده اللي ما تتبغيش تعري بزاف هاد المنطقة ديال عنقها، نزلي لها غير 6. وكاينه اللي تتبغي تتجيبها عند هنايا هابطة بزاف ال V، تتجيبي 8. صافي، هذه اقصى ما يمكن ديري 8. صافي ندير لك 6. صافي ما بغيتش ما تلبسيها وانت مرتاحة. هذه 6. هنا تنشقوه بحال هكا، نفتحوه بحال هكا باش يعطينا واحد الاتساع ديال سمو. وغادي ندير لكم la parementure ديال هنا باش تتفضل تجي مزيانه. صافي هنايا غادي نقطع هاد الزيادة ديال سنتيم بحال هكا. صافي كملنا التعديلات ديال هنا. اش غنديرو دابا؟ غادي نديرو القب والكمام ونرجع ندير لكم la parem. نقادو الثوب. دابا هنايا بالنسبة للمتوسط تاخذوا هنا، هذا ما تيتحسبش حيت ديال الماكينة مثقوب. هذا la lisière تنحيدوها بالمقص. هنا تناخذوا 25 بالنسبة للمتوسط. بانت ليا ان عندها 29 25 في الربع 4 جوج كمايم، كلكم فيه اثنان صفحة، كلكم من صفحتين، ياك؟ عطاتنا 25. غنقادو الثوب يكون باش ما يكونش لكم مراجل. الا كان مراجل تيبدا لكم تيدور، غادي يكون خاصك تاخدي هنا 25 من هنا من la lisière، وتاخدي هنا 25 يجيك la lisière عاوتاني. شفتوها راه جات مزيانه 25 باش تيكون غادي droit. هاد البلاصة هادي تتكون غادية droit، شتي تبنتي على هنا باش تكون هاد البلاصة droit. اذا لكم ما عندها شحال في الطول، لقيتو ليها 60 طولكم عندها 60 سنتيم هنا بدون خياطات. انا غادي نزيد الخياطات 60 سنتيم، غادي نزيدوها 2 لحقاش عاد كفافه ما عندك فيها حتى شي حاجة اخرى، غنديرو كفافه عادية هاي 60 سنتيم. غادي نسدو هذا مستطيل غنخدمو فيه، ياك؟ دابا هنا بالنسبة للطريقة اللي تندير انا واللي غديروا حتى نتوما مبتدئات وداك الشيء، تجيكم ساهله ومزروبه ومسربيه. حنايا لكم عادة تيتخيط هكا الكتاف هما هنا والنص ديالكم هو هنا، ياك؟ دائما انا تنعاودها لكم باش تحفظوها. تنقلبوه العكس بحال هكا، تيولي عندنا الكتف هو اسفل لكم والخياطه ديال الجنب تجينا هنا في الراس. البنات اللي ما عمرهم سمعوني قلتها، البنات الجدد ها هي تتقلبي لكم، تيوليو الكتاف اسفل لكم والجنب منين تتخيطي الجنب تيولي اعلى لكم، تتحطي اعلى لكم مستوي بحال هكا، مستوي على هاد البلاصة هذه اللي هي سطرنا بحال هكا، نحطو لكم مستوي وتيجيك هكا سرحيه عادي ما تجريه حتى شي بلاصة، ياك؟ تطراسي هاد النقطة هذه هي الاولى بحال هكا فين جا الكم الاساسي، وهذه تتنزلي بها هكا. ولكن ملي تتقربي هنا تيبقاو لك واحد شوية شي 10 سنتيم ولا 8، تتشدي هذا وتديري ليه بحال هكا. علاش؟ باش ما تدخليش في الطول ديالكم من تحت الباط، تيبقى ما يتشنقش، فهمتوا؟ تجيبوا بحال هكا وديروا هكا، ها هي تجيبوا هاد النقطة هنا ما بقاتش هنا، حولناها تقريبا شحال؟ تقريبا 3 سنتيم، فهمتوا؟ تجيبوا النقطة الاولى وعبروا عليها 3 سنتيم اللي لداخل بحال هكا وديري ها هي، شتي؟ باش تيجي لكم داير بحال هكا وغادي بحال S، بحال S هكا. علاش؟ باش يخلي لنا هذا الطول هذا ديال اسفل لكم ما يتشنقش، ما يكونش مزير. صافي حنا حطينا النقطة علاش غنخدموا، غنمشيو هكا ونديروا لها هكا، ها هي، فهمتوني؟ تتجيكم عادي S بحال هكا عادية. تجيو للاسفل ديالكم كيفاش بغيتي 18 مطلوق عادي، مطلوق simple 18 سنتيم. ندير مطلوقات عادية ولاو دابا مطلوقين زوينين، مطلوقه عادية ها 18 سنتيم، ياك؟ غنجيو هنا غادي نخليو لك 2 سنتيم ديال الكفافه و1 سنتيم ديال الفوق هي 3 سنتيم اللي غنخيطو به لكم من الفوق هي 3 سنتيم. هاد 3 سنتيم غنمشيو بها هكا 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 3 سنتيم، ياك؟ هكا. دابا هادي فيها شحال قلنا؟ 18 سنتيم. هاد التحتانيه ديال الكفافه غنديرو 18 ونص حتى 19، ديرو 19 بحال هكا. علاش؟ لان ملي تتقلبيها لداخل ها ما تجيكش مشنقه، ملي تخيطيها ما تجيكش مشنقه. هادي دابا غنوصلها مع هادي، مع هاد النقطة هادي بحال هكا بحال هكا، ماشي مع هاد الاخرانية ديال التكفيفه، غير مع هاديك هكا، ياكم؟ هنا غادي نخلي واحد 3 سنتيم حتى 4 هكا مستقيمة، وغنقسم هاد المسطره بالمسطره هاد الخط هذا غنقسمو هكا بلا ما نحسب، غنقسمو فين ما جاني هكا. جاتني النقطة هنا غنطلع منها 2 سنتيم. ضروري طلعوا هاد الطلعة هادي لان لكم تيجي مكشكش، من تما تيجي عنده واحد الفائض ديال الثوب الا ما طلعتوش. صافي وتتزديوها هكا، تنشدو هادي بحال هكا. نديروا هذه المسطره، وحتى المسطره الاخرى ديال ال perroquet راه تجيبها لكم زينة. هانتوما هذه النقطة ماشي هذه اللي ما تقيسوهاش، هذه النقطة هذا علاش هنايا تتحفروها بيديكم بحال هكا باش ما يبقاش زاوية حادة، هنايا ما يبقاش الثوب حاد، ديروا ليها بحال هكا بيديكم تسرحوه. صافي سالين لكم، ها هو جاهز. الظهر ديالو مع الامام هادو مزيين. دابا غنحيد هادو بجوج وغادي ندير الامام بحال هكا. غادي شفتوا هذه ضروري ديروها زائدة على هذه بسنتيم. شفتوها؟ دابا هذا راه الامام مع الخلف. غتكرانيو النص منين غادي يركب الكتف هو الاول، غتفتحوه هنايا بحال هكا وغادي تجيو لهاد البلاصة، غادي تفوتوا هنا 4 صباع بحال هكا، وغتفوتوا هنا 4 صباع بحال هكا، وغتقسموا هاد السطر غتقسموه هكا. غتجيو ديروا بحال هكا من هاد النقطة لهادي بحال هكا، تحطوا واحد النقطة. هاد النقطة هي مناش غادي تدخلوا 2 سنتيم هاي اولا سنتيم ونص على حسب. كاينه اللي ما تتبغيش بزاف اتساع تدخل باثنين بحال هكا، ما يكونش لكم فائض عندها بزاف تدخل باثنين بحال هكا. نتوما واللي بغيتو، انا دخلت باثنين، ولكن غير هاد المنطقة وهذه هنا ما تندخلوش وهنا ما تندخلوش. عند راس لكم تيبقى مستقيم مستقيم من هنا باش ما تزيروش. كاين دابا اللي تيدير لكم تيجي حتى لهنا وتيبدا تيدير هاد التعديلات وتيخرج هكا بالمسطار، راك ضيعتي هاد الشيء من الكم ديالك، تيجيك لكم pointu هنايا وما عندكش اتساع فين يرتاح الذراع ديالك، الراس الكم ديالك ما عندكش اتساع ديالك هكا بحال هكا. دابا كرانيوها لان باش تتعاقلوا عليها انكم قطعتوا من هذاك سنتيم ونص لانكم درتوا فيها التعديل، وهذه اللي ما فيهاش التعديل تتبان لكم هي ديال الظهر. صافي سالينا دابا هذا، غندوز مفهوم. دابا هذا السطر هو اللي غنخدموا عليه. اذا غادي نجيو غادي ناخذوا 40 اللي بغات السيدة في الطول ديال القب ديالها، ها هي 40 غير صغير، غنزيدوا 1 سنتيم على حساب الخياطات، هي 41. غنجيو للسطر السطح ديالو غنديروا 30 هي هذه ياك. غنطراسيو هذا المستطيل، هذه هي القاعدة ديال القب. غنطراسيو هذا المستطيل هكا هاك ونسدوه بحال هكا على داك سنتيم اللي غنخيطو منه بحال هكا. الطريقة المبسطه ديال المبتدئات. دابا الجلابه هذا هو القب، السطح ديالها هو هذاك. منين غتلاقى مع القب مع الجسد غادي يتلاقى من هنا، من هاد البلاصة هادي، هاد الفتحة. اذا غنجيبو الامام هو الاول بحال هكا وغنحطوه هنا بحال هكا، حيت هاد الجلابه دابا ها هي غادي تلاقى مع القب، غتلاقى معاه بحال هكا مفهوم. حنا غنديرو ليه بحال هكا باش نلاقيو الجلابه، غنلاقيو مع هاد الخط غادي يمشي مستقيم. شفتوا هذا اللي تيكون في الفاص ديال الوجه تيمشي مستقيم مع الفتحة ديال الجلابه، تتحطوها هكا ياكو. هذه قاعدة زوينة تتليق لكم اللي كنتم مبتدئات. بالنسبة للطريقة نجيبوا هذا الظهر ونقلبوه العكس بحال هكا بحال هكا، تلاقيوهم من الكتف، كتف عند الكتف بحال هكا. النقطة ديال الكتف ما طالعش فوق من الاخر، ما مخيطين ما والو، هكا محلولين ياكو. تنجيبوه بحال هكا هنا، هذا هو العبار ديال قبنا هو هذا، فهمتوني؟ العبار ديال قبنا هو هذا. علاش؟ لانه هذا غادي يركب مع الامام وهذا غادي يركب مع الخلف، وهذا السنتيم اللي هو هنا تيعطينا اتساع ديال هنايا. قدرتي على وجه ولا قدر ظهر؟ معليش حنا عاش دينا بهم. انايا وريتكم القاعدة ملي غيركب القب مع هنا تيكون مستقيم مع هنا، فهمتوا هذه القضية؟ كلكم قلبوا جلالكم. هذا هو الفم ديال الراس ملي تدخل، ملي تيكون عند الوجه هنايا اللي هي السطح هنا القافه ديالو، هذا السطر تتركبوه مستقيم مع هنا وتتحطوا داكشي اللي قطعتوه هنا هكا مسرح باش يكون هذا غادي مقاد، هذا الامام غادي مقاد معاه، وتتجيبوا الظهر تتقلبوه بحال هكا ماشي هكا، لانكم الا درتوه هكا غتمشيو هنا، اذا ما بقاش عندكم القب. هاد البليصه هذه ماشي هي قب، ما غاديش دائما ديروه وانتم عاقلين شنو باغيين ديروها. انتم تتحطوا الكتف عند الكتف، النقطة ديال الكتف عند نقطة الكتف بحال هكا، وتطراسيو الكتف ديالكم بحال هكا. انتم هذا هو الكتف وهذا هو الكتف، تطراسيو الكتف هو هذا، شفتوا؟ هذا تطراسيو الحفرة ديالو هي هذه بحال هكا مستقيم، الكتف عند الكتف ها هو. ومن هنا تتحطوا هذا تقويره الخلف تتحطوها، ها هي هذه. تنحيد هاد جوج طروفه، تنلاقي هذه مع هذه بحال هكا، شوفوها تتجي حتى هي بحال التقويره ديالكم بحال S هنايا. تنزيد واحد شوية ديال الخياطة هكا ونلاقي هاد النقطة مع هذيك النقطة، تيجيني القب معبور مقاد للمبتدئات الا بغاو يخدموا بسرعة بلا ما يهرسوا راسهم بالحسابات. فهمتوني؟ ها قب عادي، اي وحده تقدر دير. بغيتو الطريقة الاخرى راه غادي ندير لكم الطرق صعاب ملي توليو ان شاء الله تتعرفوا تخيطوا تشدوا. الطريقة انا جاتني زوينه. هاد الطريقة احسن. هذه انا شايفه في اليوتيوب وداك الشيء، ولكن هذه طريقه هذه طريقه مبسطة وزوينه وتتخليك تتحطي حاجة وانت مريحه. انت شتي كيجي مقيوس زوين. هنايا ديك الخياطة ديالو راه كاينه، كلشي كاين. حنا زدنا خياطة ديال الخلف، دابا صافي غادي نقص. جاتكم زينة هاد الطريقه؟ بداو بها، خيطوا جلابكم حتى نوصلوا للصعيب. الساعة ملي نوصلوا للصعيب غتكونوا دربتوا على الخياطة ودربتوا. هنا غنطلعوا نيشان لان هذا خليناه قادينا به المستوى ديال هذا. انت دابا هاد الجلابه راه غتلبسيها وغيتقلب القب وخصو يتبيبان. دابا غنعطيك فكرة، الا بغيتي ديري غتخليها، ولكن انا في الحاجة اللي هي sportive تنبطن القب، تيجي مبطن انك بحال القدام ديالو، بحال الظهر، الوسط ديالو، بحال الفوق ديالو، تيجي زوين. كلشي القوام الجلال اللي تندير انا تنبطل القب. علاش؟ ملي تتكوني دايرة القب بحال هكا فهمتي تيكون عندك بحال وجهه بحال صح. تتبطل. باش نديروا ال parementure ديال هنا، حيت دابا ملي القب الامام ما عندوش الفتحة كبيرة، غادي نديروا التبطين من هنا باش ملي تقلب القب ما يبقاش عندنا هذا الوجه ما لايقش فيه اسمو، يكون تا هو مبطن بحال هكا. اذا غادي نجيو غنحطوا الامام هنا مستوي مع البلاصة اللي مسدودة. هاد البلاصة راه مسدودة ياك، وغادي نجيو غنطبعوا عندنا الامام هو هذا ياكم. عندنا هنا سنتيم ديال الخياطة غادي يمشي، غنطبعوه، ما غاديش نمشيو حتى لهنا، غنطبعوه هنا ناقص سنتيم ديال الخياطة. فهمتوني؟ بحال راه حنا خيطنا هذا مع الظهر بحال هكا، وغنجيو للظهر حتى هو غنحطوه هكا. هذه الطريقة ديال التبطين غديروها في البيجامات، في الكساوي، في اي حاجة غتليق لكم. هذه غدربوا عليها، تلقاو اللي عندها شي شريطه تبطن وتجيب ليا نشوف ليها. صافي هذا غادي تجيو حتى هو غادي تحيدوا منه الخياطة بحال هكا، تحيدوا منه الخياطة بحال هكا سنتيم ديال الخياطة، وغتحطوه هنا فوقاش، ماشي فوق هذا السطر في هذا الاخر ديال هنا. قربوا الكاميرا وشوف، ماشي هنا، غتحطوه في هذه النقطة هذه اللي نتما نزلتو بسنتيم، غنحطوه بحال هكا وغنديروا ليه بحال هكا ونطراسيوه بحال هكا. اذا اش تيولي عندنا هذا داخله فيه الخياطة، هادو باقي ما تخيطوش، خدينا ليهم الخياطة ديالهم، ها هي سنتيم ديال الظهر فوق حيدناه، وسنتيم ديال الامام حيدناه، بحال زعما راكم خيطتوا هذا مع هذا. بغيتو حتى تلاقيو الكتاف وديروها حتى هذاك نظر، لاقيو الكتاف وديروها بحال هكا. شفتوا؟ تديروا بحال هكا الكتاف مخيطين وتتجيو تديروا بحال هكا بحال هكا. شفتوا؟ ها هو صافي. دابا طراسينا هذا، غنطراسيو هاد الفتحة هذه اللي قلت لكم، فتحه هي هذه اخر ديالها هو هذا، غنطراسيوها هنا حتى هي غتشق، خاصها تقطع من هنا لهنا. غادي ننزلوا دابا هذا راه عندنا traçage ديال الفتحة ديال ال col، من هنا لهنا غادي ننزلوا 3 4 على حسب شحال بغيتو تنزلوا نتوما. انا ندير لكم غير 4، ها هي 4 ياكم. من هنا لهنا غادي تشوفوا شحال بغيتو نتوما تقدروا ديروا، المهم تديروا حتى لديك 4 ولا 5 باش تيدرق، واخا نتوما تتلبسوا جلابه تيبقاش هنا باين لكم فيه الخياطات وداك اللون ديال هنا ديال الظهر. ديروا 5 ها هي، ولكن هنا عاوتاني في الظهر تديروا 5 بحال هكا 5، تنبقاو ندوروا ب5 5، تيجينا دائري ب5 بحال هكا، تيجينا دائري ب5 بحال هكا ياكم. وهنا عاوتاني 5 بحال هكا، هنا 5 وهنا 5، وهنا ما تنمشيش ب5 لان الا مشيت ب5 غيبقى التوعي معرم عندي هنا. تنمشي à zéro، تنجي حتى لهنا وتنمشي à zéro هاك، شفتوا حتى لهنايا تتمشي à zéro، باش ملي تتقلبوا هذا تيخلي لكم النظافة لداخل ديال الخياطة. هذه ديروها في البيجامه، ديروها في كساوي، ديروها في اي حاجة. هنا ما تتخليوش زاوية قائمة، غير تطبعوها هكا ودوروها باش تدوروا معاها في الخياطة. صافي سالينا، غادي نقطعوه هذا حتى تتلاقيو الكتاف وتتلاقيو القب، وعاده تديروا هذا parementure هي باش تفينيو. تتفينيو بها الخدمه. خاص القب يركب وهذا والكتاف تيركبوا هما اول حاجه، وتتكملوا بهذا بالقب تركبوا ثاني حاجه. ثالث حاجة تديروا هاد ال parmentière تتكون مفينيه من هنا بالسورجي، تتفينيو بها هي اللي تتكون لكم نظافة ديال الداخل، وتديروا داك اللاصق ولا تتنبلوها تنبيله خفيفة باش ما تتبانش. هنا غنفتح حتى لهاد البليصه هادي، شفتوها؟ غنفتح حتى لديك البليصه اللي انا عندي في هذاك في الجلاب. نحط لكم الامام وتشوفوه كيفاش غادي يبان ملي غتخيطي القب ديالك وكلشي. تجي تديري بحال هكا، ها هو. يعني ما قطعتيش كامل؟ لا ما يتقطعش كامل، لا تقطع كامل ما درتي حتى حاجة. علاش تنديروه حنا نظافة هذا الداخل. ها انتم شفتوا تينظف لك الداخل، تيكون القب مخشي هنا وكلشي مخشي هنا، وتتبان لك الجلابه من الداخل ديالها هكا دايرة. هذا تينظف لك اللور وتينظف لك الكتاف، ما تيبقاوش الكتاف فيهم الخياطة. وهاد الفتيحه ملي تتقلبيها تيكون فيها القب، تتكون دايرة بحال هكا، كلشي نظيف صافي. يلا نتمنى تكونوا بخير وتصايبوا هادشي كامل بخير.